منها؟ كيف فتت على اوضتي هيك؟ وين كنت انت كل النهار في افهم؟ لكن حاملك وقت وصلت. مجنون انت؟ كيف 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 فتت على اوضتي هيك؟ انت مش عم تعرف قد ايه خطره ما جيتك لعندي لهون. صار لك النهار ناطرك ترجعي. لما شفته حاملك وقت وصلته كنت رح موت من الغيرة. عم تقتليني نورا. مجنون انت، مجنون؟ شو كنت عملت لو شفته عندي هون؟ شو كنت عملت؟ ما بعرف شو كنت عملت. لو فت شفته معك بالتخت كنت قتلته. رامي please please ما بقى تتصرف هيك، انت عم بتعرضني وتعرض حالك للخطر. الله ستر انه هلا ركان نايم ومنه هون، وعدني انه ما بقى رح ترجع تعيدها please. ليه خليتيه يحملك؟ ليه خليتيه يفوت على اوضتك؟ ليه؟ يمكن لانه هو جوزي، وهيدي الاوضة اللي انت عم تحكي عنها هي اوضته ملكه، هون كله اصلا ملكه، وانا ما فيي امنع. وقتها انت بتكون باوضتي هون، انت بتكون الغلط مش هو. please فل فل وما بقى تعمل هالتصرفات المجنونة. عن جد عن جد لانه جوزك؟ هذا سبب زيادة لحتى ما فل من هون. بدي احل هالقصة معك. ورك ما تقولي لي هو جوزك بتقتليني. بس رامي خلص شو عم بيصير لك؟ بعدين انا اكتشفت انه راكان ما له ولا اي علاقة بقصتك مع ايهاب صليبه، انا كنت متهمته بالغلط. ايوه شو يعني؟ عم تعودي له بدك تخليه يحملك ويغنجيك باوضتك؟ بس رامي بس ما غنجني. عم تدافع عنه مبين. بشرفك خلص، أنا عم خبرك لحتى تعرف شو عم بيصير، لفهمك إنه أنا كنت كل الوقت عم بسأل عنك وعن أخبارك لحتى أعرف شو صاير معك. مين قال لك؟ أمي. ايه أمك أكيد، لأنه أمك شو بينوثق فيها ما هيك؟ وطي صوتك رح تخرب لي بيتي. لك ليه ما عم تفهمي إنه كلهم عم يعملوا اتفاقيات من ورا ظهرك؟ فتح عيونك بقى وافهمي. فيك هلا توطي صوتك؟ عم بقول لك رح يوعى ركان مش مصحة. عم يضحكوا عليكي وانت مش فاهمه شيء من شيء. مين؟ ركان. دور. يلا. في شيء؟ ليه مقفلة بابك؟ هيك طلع عبالي قفله، بدي نام ومتضايقة، تعبانة كتير. ما كنت عارف إذا واعية ولا لا، فما حبيت دقت ما وعيك. مش مشكلة، فينا نحكي شوي، عبالي أحكي أنا وياك. صراحة تعبانة كتير وبلشوا يغمضوا عيوني، تعبانة كتير. okay، كنت حابب أقول لك sorry على اليوم، وكنت فضل إنه يخلص نهارنا مثل ما بلش. قضينا نهار كتير حلو وحسيت إنه في كتير أشياء وضحت لك. كنت متأمل إنه هذا الشيء يقربك مني أكتر ونقدر نبلش نبني علاقتنا بطريقة صح. ركان، فينا بكرة نكمل نحكي بهذا الموضوع؟ عن جد كتير تعبانة وهيك عبالي نام. معلش. okay. Bonne nuit. فل من هون بسرعة، فل، أنا ما بقى ناقصني مشاكل. فل فل. ما رح فل من هون قبل ما نكمل حديثنا. فاهمة شو عم أقول لك؟ أنت مجنون؟ عم أقول لك فل، قوم فل.